ازاي نعمل الكرواسون يكون مورق وجميل زي اللي بنشتريه من بره. السلام عليكم ورحمه الله، انا نعومي. اللي بتشوفي قناتي لاول مره بتمنى اشتركي في القناه، في زرار احمر تحت الفيديو بتضغطي عليه وبتفعلي الجرس، بتختاري الكل علشان يوصلك كل الاشعارات. شايفين القرمشه وقد ايه طري وهش ومورق؟ ان شاء الله تعمليه. لو انت اول مره بتعمليه هينجح معاكي، وامشي على الخطوات، تابعي معايا الفيديو، هنقول كل الخطوات اللي تخليه ناجح معانا. عندي هنا كيلو من الدقيق بتاع المخبوزات. بنزل بالملح، احط لكم المقادير، كل المقادير في صندوق الوصف بالكوبايه وبالجرام. وبنزل بالسكر، نص كوبايه من السكر، ما يعادل تقريبا 100 ل 110 جرام. عندي خميره برضو حطيت اكتر من معلقه كبيره على حسب احنا عايزين حراره الجو. هنعجنها وتخمر بسرعه. وهنا نص لتر ميه مع حليب، ده 500 ملي ببدأ بيهم. لو احتاجت هحتاج حاجة بسيطة، معلقة او 2 من المية على حسب الدقيق. علشان العجينة ما تطراش لازم العجينة تكون متماسكة علشان الفرد. يا دوب قلبت كده، يعني الدقيق ما اختفاش تماما علشان الزبدة هتطري العجينة. 3 معالق كده من الزبدة لينة، وبعجن فيها لحد ما تلم العجينة معايا. وبعد كده هعجن فيها كويس جدا لغاية ما تنعم وتبقى العجينة ملسة مفيهاش اي تكتلات. شايفين العجينة قاسية لكن الزبدة بتلينها شوية. وهبتدي اعجن كده، نفضل نعجن، نطلع شوية طاقة كده ونعجن كويس لغاية ما العجينة تنعم وتبقى عجينة حلوة مفيهاش اي تكتلات نهائي. هعجن فيها كمان شوية وكده خلاص بقت حلوة زي ما انتم شايفين. السمك بتاعها مش طرية. وهغطيها، اغطيها بلاستيك راب، وبعدين احط عليها اي كفر كده، فوطة ولا حاجة، واسيبها في مكان دافي على حسب حرارة الجو. يعني هيتضاعف حجمها حوالي ساعة تقريبا. هغطيها هتكون جاهزة ان انا افرد فيها. هاخد بقى الزبدة طلعتها من التلاجة قبل بحاجة بسيطة، يعني مش هسيحها ولا حاجة، سيبها تسيح واعجنها بدقيق والكلام ده، هنوفر الخطوة دي. ببتدي بس افردها بالطريقة دي، وهعملها مستطيل تقريبا هتكون حوالي 30 سنتي اقل حاجة. انا ما قستش، لكن على حسب ما هتفرد معايا، وبرققها على قد ما اقدر. ده بيسهل عليا الفرد في العجينة، وكمان بتكون بتورق اكتر. يعني هي نفس الخطوات لكنها بتكون جميل. بساوي كده عشان اعملها تكون الحواف يعني متساوية. وهحطها في التلاجة. والعجينة هنا بعد ما خمرت هبتدي افرد. طبعا الزبدة حطيتها في التلاجة علشان ما تسيحش وتبقى متماسكة، ما تبقاش بقى يعني مش بفرزها، تكون باردة. وبفرد كده بايدي شوية، وهبتدي افردها بالنشابة او الرولر بين علشان نحط الزبدة جواها ونعمل عملية بقى الفرد. بضغط كده لغاية ما تفرد واساوي. ما تقلقوش خالص العجينة ناشفة. لو انتي بتعملي الكرواسون لأول مرة اتبعي نفس الخطوات، هينجح معاكي وهتعملي احلى كرواسون ومش هتشتريه تاني من بره. بنفرد بكل الاتجاهات علشان تبقى كلها في نفس المستوى، العجينة كلها تبقى نفس السمك. وافرد شوية. هي بتبقى طبعا قاسية شوية، والعجين الدقيق دقيق مخبوزات. شايفين السمك بتاعها. بفردها كمان شوية تقريبا تبقى حوالي 60 سنتي كده. يعني لازم تكون اكتر من الديسك بتاع الزبدة علشان تغطي الزبدة، تتغطى كلها كويس واقفل عليها. هنا انا بعملها مستطيلة لانه عاملة الزبدة مستطيلة. هتعملوها مربعة يبقى العجينة تعملوها مربعة على حسب انتي بتشتغلي الاريح عليكي. يعني الاريح مش مشكله ان انا اعمل ظرف او اعمل ايه وتفر انا هعمل ايه. المهم ان احنا نمشي على الخطوات. الزبده لازم نقفل عليها. بقفلها وهبتدي افرد فيها تاني. بقلبها وهعملها بقى افردها على قد ما اقدر. دي اول طبقه هبتدي افردها، طبعا مش متساويه قوي لكن ده مش مشكله، هتساوي معايا من اول فرده. هعمل عمليه الفرد 3 مرات وبريح بين كل مره. افرد على قد ما اقدر. هترق طبعا بكون بالراحه، ما بشدش جامد علشان العجينه ما تقطعش. على قد ما بنقدر بنحافظ على العجينه ما تقطعش علشان الزبده ما تخرجش. يعني لو هي في الاخر رقت شويه وخرج حته صغيره مش مشكله، لكن عشان اثناء عمليه الفرد اوزع الزبده عليها كويس.
تتوزع على كل الطبقات، وفي نفس الوقت ما تعمليش بقى تنزل على المكان اللي انا بفرد فيه وتلزق وتبقى مشكلة. هي كده كده يعني نخلي ايدينا بنفرد كويس، بس تكون ايدينا حنينة على المردنة او الرولة. طبقتها كده 3، ودي اول طبقة، اول مرة بعملها، اول فردة كده. واحطها في التلاجة، بغطي كويس واحطها في التلاجة نص ساعة تريح. لازم العجينة تريح علشان كمان الزبدة ما تسحش مننا، ونكمل بقية الفرد. هدخلها التلاجة ونغطيها طبعا عشان ما تنشفش. وهنا بقى بفرد، دي المرة التانية بفردها على قد ما اقدر، يعني بتكون اكتر من متر طول العجينة. ده كيلو، لو هتعملي نص كيلو بتمشي برضو على نفس القياسات. هو انتي من غير حتى ما تقيسي بقياسات او حاجة، بتكوني شايفة العجينة وشايفين ابتدت تورق. لو انتوا شايفين الفقاعات اللي فوق دي ابتدت خلاص العجينة كده تورق، الزبدة مفرودة كويس في كل الطبقات. بمشي على كل الاتجاهات. ده المهم ان انا اوزع الزبدة وتعمل لي اللايرز، تعمل لي الطبقات جوه العجينة. فردتها هنا تقريبا، يعني هي ما شاء الله الكاميرا مش جايبة الاخر، اكتر من متر. بفرد كده وبساوي الكل، وهطبقها على 3 واحطها في التلاجة برضو نص ساعة. وعشان ما اطولش عليكم، هيبقى فيه برضو نفس الطريقة ونفس اللي انا عملته، هيبقى مرة تالتة، يبقى 3 مرات. واحطها في التلاجة، وهبتدي بقى اسيبها يعني اقل شيء 6 ساعات، لو انتوا عايزين تشتغلوا فيها وتخبزوها 6 ساعات تريح في التلاجة. انا هسيبها بقى للصبح، هشتغل فيها على الصبح، انا مش محتاجاها دلوقتي. وهنا خلاص قعدت طول الليل في التلاجة. لكن بقول هو 6 ساعات، لو احنا عايزين نخبزه في نفس اليوم نعملها بدري ونسيبها تريح في التلاجة عشان تبقى جاهزة معايا. شايفين الطبقات كده 27 طبقة. بفرد، خدت نصها والنص الباقي هحتفظ بيه. عايزين بقى تفرزوها زي ما انتوا عايزين، تعملوها بعد يوم او 2 في التلاجة عادي. سويت الحواف، والحواف اللي بتطلع دي برضو بخبزها، بنعملها اي حاجة احنا عايزينها. عايزين نعملها حتى نحط شوية قرفة وسكر وزبيب، بتبقى تحفة. عايزين نعملها مع العجينة، مفيش حاجة بتترمي. وسويت كده كل الاتجاهات، وهبتدي بقى اقطع بالحجم اللي انا عايزاه. عايزين بقى كلها تبقى مسافات متساوية عشان يطلع على قد ما نقدر قد بعضه. صغير كبير انت اللي بتحددي، وعلى الجنبين نفس العلامات باخدها علشان امشي ستريت على طول، تبقى مسهلة عليا. زي ما هتشوفوا كده باخد مثلثات رايح جاي بالشكل ده على العلامات اللي انا عاملاها. كبير بقى صغير، هو هنا حوالي يعني ده 60 سنتي اللي هو النص اللي انا فردته، والطول بتاع العجينة 20 سنتي. بفردها شوية كمان لما بقطعها. انا هلفها زي ما هتشوفوا، هعملها رول بتبقى مستقيمة. لو عايزين تعملوا شكل الهلال بنخلي القاعدة عريضة، بنفرد القاعدة نعرضها شوية وبنلفها عادي زي ما بلفها، وبعد كده بنعملها شكل الهلال. انا بحبها تكون كده بالشكل ده ستريت كده على طول، ما بحبش ان انا اقوسها. وبلف كده زي ما انتوا شايفين، يعني بفرد من تحت القاعدة. لو عايزينها بقى الشكل الهلال بنعرضها، وممكن نفتح العجينة فتحة صغيرة من تحت بعد ما نفردها علشان نرفع الأطراف تلف معانا ونرفع الأطراف. بلف كده رول بضغط كده خفيف لغاية ما اخلص واطلع للقمة بتاعة المثلث، واعملهم كلهم بنفس الطريقة. هسيبهم بعد ما اخلص الكمية كلها، هسيبهم يرتاحوا اقل حاجة ساعة. وهتشوفوا ازاي ان انا تبقى جاهزة للخبيز. هعرف ازاي في الخطوة الاخيرة قبل الخبيز. الحرارة بتاعة الفرن مهمة جدا، بياخد حوالي 15 ل 16 دقيقة في الفرن. اول 5 6 دقايق بخليه على حرارة 200. اول ما بيبتدي يتنفخ في الفرن بوطي الحرارة عشان يستوي كويس من جوه، يعني اخليه 180 170 لباقي مدة التسوية علشان يستوي كويس. دي برضو خطوة مهمة لانه هيحمر بسرعة. العجينة فيها سكر وعجينة هشة، هتلاقوه ان هو احمر وبيكون لسه ني من جوه. ما نسيبش الحرارة عالية عليه علشان يستوي كويس. افرد شوية كده من القاعدة والف على فوق.
عايزين بقى نحشي جبنة شوكولاتة، كل واحد حسب ما بيحب واللي بيفضله. انا بحبه ان هو يكون سادة على اساس ناكله حلو، عايزة اكل معاه نوتيلا، اكله بمربى، كل واحد حسب اللي بيحبه. وهنا خلاص خلصت الكمية، بسيبه حوالي ساعة لغاية ما ينفخ، كمان بيبتدي يعمل طبقات. بنشوف التوريقة زي ما شفته في اول الفيديو، بتكون التوريقة بتاعته باينة، وبيكون زي ما انتوا شايفين وانا بحط الايج واش، وانا بحط عليه البراش كده بعمل الفرشة. بصوا ازاي بيتهز، معنى كده ان الخميرة نشطت تاني وجاهز للخبيز. هنا دخلته خلاص الفرن، وهنا اكتمل خلاص، هطلعه. اتمنى الوصفة تعجبكم واكون سهلتها عليكم. لو عجبكم الفيديو لايك وشير. اشكركم، اشوفكم الفيديو الجاي. باي باي.